السلام عليكم ورحمة الله. أهلا بكم أحبائي في فيديو جديد من وصفات الأستاذة. كتير لما شافوا فيديوهات القطط فسألوني انتي ازاي بتحضري الرضعة لهم، وحبيت ان انا اعمل الفيديو ده عشان خاطر لما يكون في ناس بتمر بنفس الظروف انها تعرف تتصرف. طبعا اول حاجة انا اتصرفت وجبت الحاجة دي من عند اللي بيبيع حاجات القطط. بس قبل ما اقول لكم انا حابة اقول لكم على الحاجات المواقف الفاشلة اللي انا جربتها وفشلت معايا في المرات السابقة اللي هي حصلت انها فقدت اولادها. حاولت اجيب اللي هي مثلا زي قطارات العين وقطارة الودان مثلا، وحطت فيها الرضعات وكده، وقعدت اجرب، فطبعا ما نفعش، فشلت لانها كانت جافة صلبة، وبرضو مش بعرف اغسلها، وانك تغير الحاجة اللي فيها تشيليها وتحط الجديد، فكانت بصراحة فشلت معايا. اما الحاجات التانية، اما اللي هي موجودة بقى بتيجي معاها في العلبة، فبتبقى هي طبعا معمولة مخصوص، تبقى طرية ومرنة وتبقى كذا حجم على اساس العمر، يعني كذا حجم للعمر بتاعهم. العلبة بيبقى فيها زي ما انتوا شايفين كده كل حاجة، حتى اللي ممكن اخرم بيه الفتحات عشان اوسعها شوية. وفعلا انا عملت كده، انا اخترت، لا يعني ما اخترتش من دول، انا اخترت اللي هو في حجم وسط، اللي هو لا صغير قوي ولا كبير قوي، ده اللي استخدمته. وهم اصلا رضعوا بس لمدة اسبوع. بعد كده خلاص شدوا حيلهم ورضعوا من امهم. طبعا ديت كان فيها العلبة اللي حطيت فيها الحليب بتاعهم. اما بقية الحاجات فيها بقية الحاجات فيها كل حاجة، وفيها حتى الفرشة اللي بغسل بيها، يعني بعد ما بالرضعة بغسل بالفرشة ديت، مية دافية وصابون وبغسل بيها زي ما بتحضري بالظبط الرضعة للطفل الصغير. انا الاول كنت بعبي في كوباية وبعدين احط الحليب، لا لقيت ان بتفضل في الكوباية، فبقيت اعبي في الازازة نفسها على قد الازازة بالظبط واحطها في الكوباية. مكتوب على العلبة، طبعا مكتوب على العلبة في ارشادات وكده مكتوبة، بس كان بشكل صغير، انا صورتها ورحت مكبراها كده بالتليفون عشان اعرف اقرأ المقادير. المقادير اللي كانت مكتوبة على العلبة مكتوب معلقتين حليب من وزن الجسم، يعني معلقتين حليب لكل وزن، يعني المهم يعني كنت بحط معلقتين من الحليب على الكوباية المية دي. وبعدين لما القطط خدتها كانت بتلاقيها تقيلة خالص، كانت مركزة جدا وتقيلة ومش بتطلع من الفتحات. فانا طبعا قلت لا، انا لازم اخفف، يعني سبت اللي مكتوب على العلبة وبقيت اخففته، خليته معلقة واحدة. فمعلقة واحدة، والمية بتكون يعني فترة، يعني يعني مش سخنة، لا هي دافية. وطبعا ليه لما ما بتكون دافية بتخليها تدوب بسرعة، بتخلي الحبيبات الحليب دي تدوب بسرعة، كمان ما تسدش الفتحات اللي في العلبة. بس كده، وكنت اقلبها وخلاص، واحاول ان انا ادوبها كويس. خلاص بقى ده كده كل المطلوب، اللي هو طبعا الحليب البودر، وادي علبة الرضاعة بس، ودي اللي بغسل بيها. طبعا بعد كده بقى انا بحاول هو الموضوع بقى عايز صبر، يعني لما كنت باخد مثلا القط كده من امه، شايفين هي بتبقى عامله زي بتتفقده وبتبقى مش عايزه تسيبه، فالاحسن بلاش مثلا تاخد القط ده تاخده بعيد، بلاش تاخديه بعيد
عن امه، لان ممكن ان هي بعد كده ما ترضاش ترضعه. هي طبعا مسكينه، هي محتاجه اللي انا مفكره اللي انا هساعدها وكده، لكن هي ما فشلت كل المحاولات. فبعد كده شوف هي بتحاول ان هي تقرب منه وتفقده وكده. سبحان الله. طبعا الموضوع بقى عايز صبر، واحد ورا التاني بالمنظر ده كده. انا لما كنت بلاقيها قلقانه وكده وكل شويه تتحرك، فكنت باجي مقربه منها خالص، يعني احسسها بالامان، موجوده اهو معاكي ما تخافيش وكده، وان انا اقرب منها وارضعه، احط له الرضعه بس. فكده أأمن، يعني دي كانت أأمن طريقة. بس كان بيبقى الموضوع بيبقى محتاج تعب، لأن هي الموضوع كده محتاج كل ساعتين، يعني كل ساعتين أو كل ساعة ونص ألاقي صوتهم في صراخ بقى طالع وجعانين، والأم مش عارفة ترضعهم، هم مش ما عندهمش لسه الطاقة ان هم يرضعوا. فالعملية دي كل ساعتين أو كل ساعة ونص بنفس المنظر ده كده، لحد ما هما بس يشدوا حيلهم، وبعد كده مش هتحتاجي حاجة. الايام اللي هي كانت الاول، اليوم الاول والتاني والتالت، كانت هي لسه برضو يعني زي ما تكون في مرحلة ولادة، فكان كل ما غير لها الفرشة بتاعتها كانت هي بتنزف. فبرضو يعني هي كانت ضعيفة والأولاد كانوا ضعاف، فطبعا لازم يكون في مساعدة في الظروف اللي زي ديت. المساعدة اللي ممكن مساعدة يومين 3، ممكن أسبوع. يعني أنا ما كملش معايا الأسبوع، يعني تقريبا 6 أيام، وبسم الله ما شاء الله بدأوا إن هم يعني يشدوا حيلهم، ويوم عن يوم كان بيبان عليهم. طيب دي بقى كانت بتكفيني بقى، هم طبعا كل ساعتين أو كل ساعة ونص، دي كانت بتكفي اليوم. يعني مثلا أنا بملاها بعبيها من الفجر، تفضل شغالة معايا يعني لمدة يوم كامل، بتفضل ديت بتكفي يوم كامل. بعد كده لو تفضل حاجة فيها، يعني في الأيام اللي بعد كده بدأوا هم طبعا أنا مش بس بعتمد عليها، لا على الرضاعة بس، لا كنت بحطهم بساعد الأم بقى كمان، يعني أفضل سندهم كده واساعد الأم. طيب لو تفضل اي شوية فاضلين، طبعا الحليب اللي بيبقى فيها ده طبعا بيخرب من درجة الحرارة اللي في الغرفة، فبيخرب، فلازم هما مش هيتقبلوه. يعني لما كنت بعطيه لهم كده مش بيتقبلوه خالص، فكنت لازم ان هو يترمي ويتحط جديد. طبعا هنا شايفين دي كان خلصوها خلاص ديت، وما فاضلش كده، بيجيبوها لحد ما شاء الله لحد الاخر. بعد كده برضو بخليهم يكملوا من الأم، بس لازم أنا أساعد، لأن هم ما كانوش بيبقوا متمكنين، لازم يعني أبقى مساعدة كده ان أنا أسندهم. فضلت الفترة ديت اللي هي أول أيام دي كانت الوقت كان متقارب قريب من بعض، ساعة ونص ساعتين. فطبعا لازم يكون في حد في البيت بيساعد، عشان خاطر لو مثلا في دوام في شغل وكده، الفترة دي بيكونوا هم بقى جاعوا خالص. كل بقى اللي في البيت بيبقى مهتم بقى، لان في روح في البيت وكده، والنبي صلى الله عليه وسلم وصانا اللي احنا نساعد الحيوان وكده، ودي روح في البيت، فلازم نهتم بيها. اتمنى ان انا اكون فدتكم، وان شاء الله الفيديو الجاي هنشوف بقى هم بيفتحوا عينيهم، واللي هم كمان بدأوا ياكلوا السوفت فود. وإلى اللقاء في الحلقات القادمة إن شاء الله.